رانا معودينها بالاستيراد. أراضي شاسعة واسعة، يعني ما فيش ضرائب، في حماية خاصة. ونستورد أنا كبش العيد المواطنين باش يضحوا، نجيبها لهم من الخارج. والدول اللي نستوردوا منها ما ديرش حتى الربع تاع المساحة نتاعنا. فيه نقطة استفهام، فيه تصرفات، فيه ربما مشاكل، ما ننكرش المشاكل، لكن فيه تصرفات غير مقبولة. شعب اللي فيه جزء منهم يجبد الزاورة ليه فقط ويخمم غير في نفسه ما يمشيش بعيد. احنا بإمكاننا نستورد، ولكن ماذا بيا ما نستوردش اللحم. واش داني نجيب اللحم انا من البرازيل ولا نجيب اللحم انا من كذا؟ ولادنا اولى به. هذا نداء من خلالكم. باش تشوفوا فيه بعض التصرفات، يعني راني عارف الكلام اللي نقول فيه ما يعجبش الناس كل، وتكون فيه انتقادات، والله يسهل عليهم. احنا تعلمنا كلمتنا نقولوها، حب من حب كره من كره. ثم تتذكروا قبل العيد، عيد الأضحى، كان كلام على خرفان ب20 مليون، 18 مليون. نهار اللي جبنا هبطت ب10 ملايين. C'est pas de la spéculation هذه؟ كيف تسمح في 10 ملايين هكا؟ لأن زحمناك بالاستيراد. تحكم في نفسك، تحكم في الرغبات نتاعك. ربح، ما قلتلكش ما تربحش، ولكن شوف في هذا الشعب هذا البسيط، مش انت. المهم الله يهدينا كلنا.